هدبر عليا. وانا ندبر راسي عربي ونعرف كل شيء، وانا ندبر راسي خويا وانا نقوم صوالحي، وانا ندبر راسي عربي نفهم كل شيء، وانا ندبر راسي خويا. نصوره. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم معنا في أنا بنا تي في فقرتكم دبري عليا. كما أنا دبرت عليك يا سيدتي، صحة فطورك وصحة رمضانك. يا درا راه غالبك ولا راكي غالبته؟ ماشي راجلك لاني على رمضان سيدتي. هايوا سيدتي، كما حنا نعرفوا بعد السيدة كاين السيد هو زوجها العزيز. حنا بطبيعة الحال السيد مسكين يغيظني في رمضان، علاه؟ بالك tellement يتشهى، كما نقولوا حنا الراجل يتشهى، المرأة تتشهى كي تكون بالوحم، والراجل يتشهى في رمضان. سيداتي الراجل يصبر عليك 7 شهور ولا 9 شهور، انت تاني تصبري عليها شهر سيدي، ماشي تقولي له على 5 تاع العشية روح جيب لنا شربات، هو يسكن وين؟ في رغايه يروح لبوفاريك، ماشي même pas في طونوبيل سيداتي، يروح à pied. علاه؟ باش يقتل الوقت. الوقت من ذهب الشيخ، الوقت كي تبغي تقتلوه دبر كلاش تيري عليه سيدي، هل على الشيطان. OK، حنا اليوم نهضروا على الشربات تاع بوفاريك مع رمضان والصيام. سيداتي عارفه راكي كي تشوفي في هذه قلبك راهي vibrer شحال وفيهم les couleurs، كاين jaune، كاين pistache، كاين bleu، بزاف les couleurs. هذاك c'est des colorants، راك تفهميني، c'est des couleurs يديروهم لداخل، ça dépend l'estomac تاعك ولا choix تاعها. OK، حنا السيدات كيشرو الشربات تاع بوفاريك، parce que لازم نديرهم اشهار، parce que بوفاريك معروفة بالزلابيه، الزلابيه en français عطوها résistance parce que جاية هاك، والشربات c'est le en français c'est buvette. Voilà الشربات سيداتي كي تشربي منها، حنا généralement نشربوها هاك، نقطعو سيداتي. انت ما تقديش تضلي طويل كي تحطيها في الفريجيدير سيداتي، الشربات هذه شنو صرا لها؟ تدفع. هنا ça veut dire ما تقديش تضلي تربطي. كاين طريقه efficace سهلة مهله سيداتي، هذه خليها هنايا، استني سيداتي parce que هي تبوجي هاك، اي هكا. كاين طريقه سهلة مهله، جيبي قرعه تاع بلاستيك، ال bouchon هذا تخبيه. واش ديري سيداتي؟ لا هذا تاع العيد، لا تاع les agressions. سيداتي جيبي المنشار. واش ديري سيداتي؟ حطي القرعة، تبداي قصي، اختاري morceau سيداتي، قصي. Pardon سيداتي. واش ديري سيداتي؟ شو كش ولات هنا؟ تحكمي sachet اللي كنا نديرو في الفريجيدار ويتدفأ، دوكا ما يزيدش يتدفأ سيداتي. تحكمي هكا، تحكمي هذا غير بالعقل سيداتي، parce que c'est pas facile. استني سيداتي دقيقة سيداتي، parce que هذه كبيرة على ال sachet. ايوا هلا خرجنا سيداتي. ديري هاك هاك وهاك هكا، تعاودي تغلقيها سيداتي بال bouchon. هاي سيداتي، هاي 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 هدفت، هاي هاي يا سيداتي. J'espère que سيداتي l'astuce تاع اليوم عجباتك تاع الشربات، وصحة رمضانكم، وان شاء الله الشربات تاع بوفاريك تكون عجبتك سيداتي. نتلاقى بكم في عدد اخر من فقرتكم دبري عليا كما انا دبرت عليك. على خير سيداتي.